هلا والله حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم عراق جيكي، ورجعنا لكم بمقطع جديد. شاحنين 40,000 شده ونريد نفتح على بدله اكس. ما نطول عليكم، تعالوا ويانا سوا. خلينا نشوف شنو جاي جديد، شنو اللي ما جاي جديد. طبعا اول فتحه بحظكم، حرفيا حظ، انا احبكم فلذلك بحظكم اول فتحه. روح هاي بحظ شكو واحد يشاهد المقطع. ويلي وايد والله جت الرقصة. okay عندي موجودة، طلعت لنا ذهبيات نحتاجها. هاي الفتحة بحظ شكو واحد يخلينا like واشتراك. خلينا نشوف حظكم، مستحيل. والله كان شيء. اويلي جت البدلة الفرعون. يا ربك جماعة اللايكات والاشتراكات اثبتوا وجودكم. لك عبوسكم، لك شنو حظكم ما تكلوا لي. تعاي عيني تعاي، خلينا ننشرها اليوم كله على الحالة على الحالة. والله حلوة، واي مستحيل. اول فتحة طلعت لنا حرفيا، لا العفو ثاني فتحة. ماكو هيك ماكو هيك. فهاي الفتحة اللي وراها افتح على البدلة الثانية. اويلي والله جت البدلة الفرعون. شوفوا انا افتح هناك 600 وهنا 600 وهنا 600، هاي بحظكم. اويلي بلكي يطلع لنا شيء. حلو حلو حلو، طلعت لنا الرقصة لا بأس بيها. هاي الفتحة بحظي، لان انا حظي تدرون يعني دائما حظي بيض، فهاي بحظي. خل اجرب حظي، بسم الله يا الله. حلو والله جانا شيء بخاخ، انا حظي بخاخ. وهاي القطعة السوداء كذلك نحتاجها مال تطوير، يعني لازم نفتح الفرعون ونقول بحظ حبايب قلبي. روح هاي بحظكم. اويلي 31، اكيد طلع لنا شيء بعد. حلو النزوليه. اوه راس بدك بعد لوزوني لوزوني عمري 31 نقطة انطوني. هاي الفتحة بحظكم مرة ثانية. واي والله جت الرقصة النوب. ذن طبعا الذهبيات كذلك احتاجهن. اسمعوا راح افتح هاي الفتحة، اذا ما طلع لي راح اخذها مضمونة. okay هاي بحظي، بعد ما نقول بحظي، والله ما اقول بحظي، كله بحظكم لان حظكم يطلع، انا حظي ما يطلع اي شيء. هاي بحظكم، شوفوا يا رب. والله حلو جتني النيد. اويل النيد 40 قطعة جت بيها. حلو هاي طبعا كل ما تفتح كل ما يزود الحظ وتجي انه ينطون شو اسمه ينطون زيادة. هاي مو بحظ احد لان ما قلت بحظ احد. الفتحة اللي وراها راح نفتحها بحظ احد. هاي الفتحة بحظكم، يا رب يطلع لنا شيء يا رب. هاي بحظ جماعة اللايكات، يلا وينكم؟ اويلي والله جد النيد. اتورط اقول بحظكم، اتورط لازم ينطوني شيء. تابعوا مقاطعي كليتين، كل ما اقول بحظكم هاي بحظي، حظي بيض انا ادري بي، كل ما اقول بحظكم يطلع لي شيء. هاي عمي هاي بحظكم، شوف يا رب. حلو حلو والله ذن الذهبيات نحتاج. شوف الرقصة مرة ثانية، شفت؟ ما انا اقول لكم حظكم انتم نار ما تصدقوني. هاي بحظي يا رب يا رب هيك يطلع لنا فد شي يلوز الوضعية، لان انا حظي متفلشل وياكم فد مرة ما يطلع لي شي. حلو جتني اويلي 180. اوف شباب 180 انطوني. هاي بحظكم يا رب يطلع لنا شي. والله طبعا شباب شاحنين 40,000 شده، ما نعرف ايش قد راح تكلفنا. طلع لنا شي صولجان، ما اعرف انا نصيح له صولجان، قضيناها بال شو اسمه نصيح له صولجان، فنمشيها صولجان. حلو انطوني الاطار، وهاي كذلك الذهبيات نحتاجهن. يمكن راح اطور بدلة اكس بهذا المقطع ما اعرف، فاذا ما خليت لنا like خلينا like. وهاي بحظك يا رب. طبعا حظك انا بس اقول بحظكم لازم يطلع لنا شيء. يا الله مفاجأة. لا ايش عجب ما طلع لنا شيء. الرقصة الرقصة طلعت لنا ما اعرف كم مرة. شباب هاي الفتحة بحظي، رجاء شرقت بوجي لا تفشلني قدام متابعيني، راح ابكي. ما جاي يطلع لي شيء يا اخوان، كل ما اقول بحظي ما يطلع شيء. اويلي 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 360 نقطة طلعت لي الجنطة والنيت. لا شباب بعد لا حد يحكي وياي، خلينا ناخذ هاي البدلة الفرعون السوداء ما اعرف شنو اسمها. حلو شباب لا حد يحكي وياي، طلعت بحظي بدل الوحدة طلعت الجنطة والنيت. لا حد يحكي وياي، انا حظي بعدها حظي وبس، حظي وبس. بدون قلبكم هاي بحظكم، خلينا نشوف حظكم. شباب دائما انا اصور وحدي، لان انا اعتبركم انتم وياي، يعني انتم قاعدين يمي وجاي اصور، عرفت شلون؟ يعني اعتبركم انتم يمي، فتشوفوني احكي واتونس وهاي، انتم تونسوني يا اخي. I love you. حطوا لنا like. واي والله طلعت. طبعا ذنا نحتاج الذهبيات، كلش نحتاجهن لان انا ما عندي، فيعني نحتاج هواية، نحتاج من هذنا. حلو، واي النزوليه مرة ثانيه. حيكم حي، إيه لوزوني لوزوني هواي انطوني. لحد الان صارفين تقريبا، خلينا نكمل وبعدين نشوف ايش قد صرفنا. طبعا ما قلت بحظ احد، شوفوا لذلك ما يطلع لنا شيء. فهاي الفتحة حرفيا بحظ متابعيني لموت عليهم. روح. وين الراس مرة بدلة اكس، يا ربك. شنو شباب، شنو انت يصير؟ شنو هاي الفتحة بحظكم مرة ثانية. حلو حلو حلو، لا والله حلو والله، I love you. والله طلعت لي بدلة اكس مرة. اوه طلع لي شيء الراس. حلو شباب، هاي البدلة اريدها، خلينا نفتح، لازم تجيني لازم. واخ طلع لي راس مرة ثانية. شنو اليوم كله راس كله. اوه اخذ نزولية شباب، ختمنا. اوه الراس مرة ثانية شباب، ختمنا كل شيء. انتم تلاحظون لو بس انا دا الاحظ، ختمنا كل شيء. تعالوا باعوا البدلة السوداء الاولى، ما اعرف شنو اسمها، شو اسمك انتي؟ انوبيس مالبيس، ما اعرف شنو اسمها. باقت لي بس هاي البزونه هنا، البدلة باقت لي هاي البدلة والراس مالتها وذن البدلات اللي فوق. يعني نفتح، اذا طلعنا طلعنا، مو حلواتنا، لكن اذا طلعن طلعن، اذا ما طلعن خلينا نطلع ونرجع نشوف شنو الحظ، بلكي يتعدل الحظ شوية، لانه ما اعرف هاي البدلة ما تطلع لي يا ولد. يعني يمكن راح اشتريها، شو تقولون اشتريها؟ خليني اشتريها. تعاي تعالي، انا ادري بيك انت راح تموتيني وما تطلعين. تعاي فدوى قلبك، خليني نشريك. ما اعرف انت ليش اشتريك، انا والله ما احبك، بس زيادة اكسات هيك، يعني بدلات اكس، يعني لازم فرعون وفرعونه وكذا لازم. شباب اكو هنا بهاي البدلة، حلو، بالبدله الفرعون اكو بدلات، خلينا نجمع لنا ويانا على الواهس. هاي الفتحة بحظكم، اكو بدله لازم تطلع لي، هاي بحظكم بحظ. ويلي بعد ما مكمل سالفتي، هي هاي اللي اريدها ورب العزة. ما احكي عمي، ما احكي، هاي بحظ اللي حطوا اللايكات. اوه بعد ما كملت سالفتي. اوخ حارقه وال UMP، يا ربك لك شنو هاي شباب؟ شنو اليوم؟ اليوم لو وسوني على خير عمي، اليوم حظكم كله هيتسي كله. خلينا نثبت مرة ثانية، خلينا نثبت وجودنا مرة ثانية. هاي بحظ شكو واحد يخلينا like واشتراك، خلينا نثبت وجودنا. يلا هاي بحظكم. اخ وهاي بشهادة طلع عنا الراس مرة ثانية، مدي ثالثة مدي رابعة، ما اعرف. شباب باعوا، انا حرفيا اويلي هاي material خلينا ناخذها. شباب انا حرفيا محتاج، تعرفون شنو؟ محتاج هاي البزونه ناخذها، تمام؟ وهنا ما بقى شيء. محتاج وكاي وين طلعت بالغلط شباب، خلينا نرجع. اويلي باع الرقصة فدوى الكالبتش. يلا يلا ما نطول، خلينا نرجع نشوف شنو الوضع، نشوف شنو الدخوليات مالتها شلون. هاي البدلة اذا طورناها الدخوليه مالتها باوع عينك، باوع باوع. والله شباب حلوة الدخوليه صراحة، ما اعرف نطورها level. هاي بال level واحد اول ما نطورها هيجي، لما تدخل نطورها level ثاني كمان. خلينا نطورها ويانا على الواس. يلا روح. اويلي اوي تغير لونها كل message. اخ والله يرادنا هو شباب. لا لا هنا نتعارك هنا عيني شباب، لازم انا طورتها لازم اكمل عليها كل message لازم، بس لا تكلفني هواية واني ما اقدر. تعالوا خلينا نكمل، ما لنا غير ساره بعد، احنا طورنا يعني لازم نسوي كل message لازم. طبعا شباب انا عندي بدلات اكس بس ما مطورن، يعني فقط هاي الوحيدة راح اطورها كل message فقط، لان شوية عاجبتني. فيحتاج لنا من هاي شباب، والله يحتاج لنا هواي، انا عندي بس وحده. خليني نفتح كذلك. انا عندي شو اسمه، لازم اخذ البدلة، اكو بدله لازم اخذها، عندي 400، خلينا ناخذ منها نشتري ب 58. والله ايش كم وحده تجي؟ جيب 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 بس 3 4 5 6 7 بس 6 شباب ما يكفين، بقى عندي 100. يراد لي من الذهبيات كذلك هواي شباب. خلينا نكمل. ما لازم نكمل. خلينا نشتري هذين هماتين كليتين. حلو، 15 ب100 بس 15 ناخذ شباب. والله تطويره غالية شباب، كلش غالية. طبعا ذن الجو ما نقدر نفتح بهن. خلي نفتح لنا فتحه ونجرب بلكي تطلع لنا كذلك شباب. انا عندي نقص هاي البزونه يعني الرفيق، وعندي نقص بعد هواي، يعني حرفيا لازم اكمل. فهاي بحظي. اويلي الجنطه مرة ثالثة مدري رابعه، ما اعرف ايش قد شباب. طبعا لا تنسون ال ID مالتي اللي فوق جاي اسحب من الشعبية، فاي واحد عنده شعبية فال ID قدامك اللي فوق 20,000 فما فوق راح اخذ اسحبك تلقائيا، عرفت شلون؟ وهاي بحظكم. اويلي والله طلعت البزونه. حي ابوك، حي حيت بعد ما فتح هنا. bye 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 bye. النوم كله هنا، كله هنا، لان اكو بدلات ذهن ذهبيات لازم. اوه طلع لي الراس مرة ثالثة. ايش قد؟ 250. حي ابوك والله كفو، والله طلعت لي. بو شباب خلينا نشتري نشوف ايش قد لازم كل شوي نشتري ونشوف ايش قد تكلفنا. المشكلة الذهبيات يعني هي ب7 بس غاليات، عرفت شلون؟ خلينا نعبر، لازم افتح بس بديك البدلة شباب. لو نفتحنا هنا فتحه شو تقولون؟ لا نروح على الفرعون، لان بالفرعون اكو بدلات اريدهن، بدلات كلش حلوات. هسه اشوف لكم اياها. هاي بحط شك واحد يحط like. حلو حلو. واي 160. حيت يعجبني هيك، يعجبني والله. هواي هواي زودوا لي هواي. خلينا نشتري شباب من هاي، هواي هواي يردون من هاي. اما ذيك الرصاصيه فيعني هي كل فتحه لازم يعني تطلع لي وحده او اثنين او هيك، عرفت شلون؟ تعالوا خلينا نروح نشوف شنو ماكو. خلينا نطلع من هنا فد مرة. خلينا ندوس على هاي شنو هنا؟ جمع. هاي مال شنو؟ انطوني قسيمه. حلو حلو. ذن مال السيارات اعتقد. اي مال السيارات. ما يهمنا السيارات حاليا. خلينا نشوف البدلة صار بيها شباب، نشوف ايش قد تبقى لنا ونطورها الكل message. حاليا شو اسمهن السود ما نحتاج بعد، لكن هاي الذهبيات شباب هواية هواي هواي نحتاج من الذهبيات. استويتنا 150. تعالوا خلينا نكمل شباب. هاي الفتحة بحظ شكو واحد يخلينا like واشتراك. روح. اويلي واي والله طلعت لنا، طلعت بدله. يا ربك شباب، انتم ملاحظين كل ما اقول بحظكم يطلع لنا شيء، هاي بحظي لان ما طلع كل شيء، ما طلع. هاي بحظي، لازم اجرب حظي، لازم، مستحيل ما يطلع لي شيء. حلو سموكي. يضحكوا علي يضحكوا علي يضحكوا علي والله، كل شيء ما ينطوني شباب. المهم ذني لازم نجمع هواي قسايم شباب. انا راح اظل افتح هنا لان هنا احتاج البدلات اللي موجودات هنا، بلكي يطلع لي. حلو. واي 160 ب50. حي ابوك. اي ورب العزة. خلينا نكمل. والله يبين هنا الحظ نار، الحظ هنا كلش حلو. هاي بحظي الرقصة. شوف انا حظي ما يطلع شيء. باعوا خلي اشوفكم شنو اللي انا احتاجهن شباب. شوفوا خلي نروح على بدله الفرعون، خلينا نجمع بالاول ذنه. حلو، باقي عندي 300 نكمل بين. شنو هاي؟ نتي فصل. واي الو ولك نتي فضحتنا. لا قدام العالم هيك تسوي بيا يا معود. انطونا 42 شباب. طبعا هي البدلة مقلشه، يعني مو قصة نتي ضعيف. باقي عندنا 17,000 شده يا ولد، وباقي عندنا استويتنا 206، يعني 230 باقيين نريد. يلا نقدر نطورها، باعوا ما تتطور. خلينا نكمل يا ولد، نكمل نروح نشوفها. خلينا نروح نشوفها لان ما اريد انه نفتح هواية وبنعرف ايش قد تكلفنا. حاليا احنا 206 وهي يراد من عندنا بعد 230. باعوا ما تتطور. وهنا هذا خلينا ندوس عليهن ما يجي. خلينا نروح نكمل شباب، نروح نكمل. وكذلك نظل نفتح بس بالبدله، نفتح لنا فتحه بالاولى. خلينا نجرب حظنا بلكي يطلع لنا شيء باول بدله. بسم الله. تعال. لا خلينا نكمل هناك. لا هنا اي. يلا بسم الله روح. هاي الفتحة بحظكم. حلو حلو. وطلعت لي البدلة مرة ثانية. اخ ليش ما صارت 160 170؟ يلا وين نحتاج؟ انا احتاج البدلة اللي وراها. هاي بحظ اللي يحطون لايكات يا رب. بسم الله. اويلي 15 البدلة اللي احبها حيت. والروس مرة ثانية شباب. هواي انطونا روس اليوم، هواي. صار عندي ايش قد؟ صار عندي 108. هاي. خلينا نشوف. كان صارت بي، لازم كل شوي اشوف. شباب، شكرا تجدد شعبيه. اي والله شباب، ال ID قدامكم حبايب، ال ID هذا وين اللي قدامكم جاي يصغر ويكبر. اي واحد عنده 20,000 شعبية فما فوق راح اسحبك مباشره. okay شباب، جاي يفوز على 660 شده، فال ID اللي فوق هاي جاي حطيت لكم اياه بالشاشه. بسم الله، هاي بحظكم. اويلي، والله طلعت لي النزوليه. بلكي شو هاي؟ ليش ليش ليش؟ يعني لازم ينطوني هوايه، اشو ليش ينطوني بس قليل؟ يلا، انطونا هم 18 نقطة، لازم نكمل. هم يكفن يا ولد. واي والله كفن. بسم الله، يا ربك، واخيرا. والله عبالي ما كفن ورب العزة. تعاي كل message، والله عذبتيني، رحمة لوالديك، تعاي رحمة على والديك. اوه، 30 نقطة انطوني بيها شباب. حلو، شحن وين؟ شحني قليل. حلو، لا بس الدخولية والكل message كلهن حلوات. هسه شنو؟ هسه نجي نشوف شنو باقي لنا. تعالوا يا ولد نفتح البونص ويانا. والله النزولية مالتها من تصير شو اسمه كلش حلوة. خلينا نفتح البونص ويانا، لأن البونص يعني لازم بي 90 وحبشكلات والسيارة، فلازم نفتحها. بوع البدلة، فدوى قلبك. والله شباب حلوه. حبايب، لحد الان جد تشاهدوني، اذا ما خليتونا like واشتراك فخليش منتظر. انا احبك، انت تحبني، خلينا نسوي عائلة كبيره، يعني نكبر، واحد يكبر الثاني. I love you. وشباب لا تنسون اكتبوا لنا ايدياتكم، لانه راح اسحب من الايديات. اكتبوا لنا بهذا المقطع ايدياتكم. خلينا نفتح ام قد ام ال 800 احسن. يلا تعال، هي نفس الشيء هذيك. اذا فتحنا ام ال 425 ف لل 30 ما اعرف لي وين، فهاي نفتحها للام 800 عمود يكمل بينا كامل قبل. خلينا نسوي جمع نشوف شنو. طبعا انا لاعب بوع الشعبية جيد تزول حلوة قلبكم حياتي. شباب لا تنسون اكتبوا لي ايدياتكم لي جوا، ايدياتكم بالتعليقات حبايب، راح اسحب من الايديات. okay، راح اسحب ثلاث اشخاص. okay حبايب، لان شوي الحالة متضرره، بس من الشعبية راح اسحب ايش قد ما تدزون شعبية راح اسحب. okay حبايب، طبعا ذنا كلي تنجمعناهن، وصلنا لحد ال 42، بعدين انا اكمل عليهن. شباب خلينا نشوف، طبعا البدلة كلش حلوه. خلينا نشوف السياره، طبعا السيارة ال buggy يعني حلوة شباب، حتى الكل message مالتها حلو، فلازم بالمرة الجاية انه اطورها ضروري، يعني لازم اطورها. والله شباب شكلها والكل message مالتها حلو. خلينا نشوف ذنا صناديق اللي انطوني اياهن. ذنا صناديق ايش ناخذ من عندشن؟ لا، لازم تفتح بس فتح واحدة. شو اخذ شباب؟ خل اخذ الفانيلة، يعني ماكو غير حل. تعاي خلينا نشوف الثانية اللي انطوني. حلو، ايش كم نقطة؟ ثلاث نقاط، إيه زين، لا بأس بيهن. خلينا نفتح هاي هماتين بلكي نكملها. هاي شنو هاي؟ شباب يلا هم ناخذ الفانيلة، ما اريد اتورط، انا اخذ شو اسمه اللي جوا. خلينا ناخذ بس الفانيلة، هم ثلاث نقاط. حلو شباب، انتم تسمعون اقول ثلاث نقاط. خلينا ناخذ هاي الفانيلة همات. النقاط اللي اقصد لكم عليها انه ذن النقاط اللي فوق مال المستوى، عرفت شلون؟ فشباب لهنا طبعا حرفيا كملنا ختمنا كل شيء، اخذنا البدلة X الفرعون والفرعونه والبدله الجديده، وطورنا البدلة الجديده، فكل شيء ختمنا. لهنا نقول لكم I love you، وشكرا لحد الان جد تتابعون المقطع، ولا تنسوا تخلونا like واشتراك. I love you، bye bye.